اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله، ومساء السعادة على عيونكم. يلا بينا بقى نسمي بالله ونصلي على الرسول، وهنعمل بقى صينية بطاطس بالفراخ بجد في حتة تانية. هنا كنت بشرة بصلاية وبشرة طماطماية، وضفت عليهم مرقة دجاج وملح وفلفل، وهدخل المكونات دي كلها مع بعضها. وطبعا غسلة الفراخ غسيل كويس جدا، وكنت نقعاها في ملح ودقيق وليمون، وعملت فتحات كده في الفراخ. طبعا البصل والطماطم هتبل بيهم الفراخ، وهسيبها شوية في التتبيلة كده لمدة ساعة او ساعتين. طول ما بتبقى قاعدة في التتبيلة كويس، طول ما بتلاقي طعمها احلى واحلى. طبعا هدخل كده هنا بقى ضفت تحت الجلد باقي بقى زي البصل اللي انا كنت ما بشراه تقولوا وباقي هعمل لها الطماطم مساج اللي انا كده كنت بشراه. في كل ضفت حتة بقى في 7 الفراخ، بهارات، بالشكل ملح، اللي انتوا فلفل، مرقة شايفينه ده. دجاج. بجد هدخل بتخلي بقى طعم المكونات الفراخ دي في حتة كلها مع تانية. هنا بقى بعضها. عملت الفراخ هنزل كلها اللهم دلوقتي بارك. بعود وهنا من بقى الشبت هعمل صينية البطاطس متقطع كده طبعا بالشكل اللي انتوا شايفينه. البطاطا. وفلفلاية حمرا، قرن فلفل احمر، وفلفلاية خضرا، وقرن شطة. حابة تضيفيهم ضيفيهم، مش حابة مفيش اي مشكلة. يا بقى لو كان عندي جزراية كانت هتبقى بصوا خطيرة. وممكن تضيفي جزر، وممكن تشيلي الشبت لو انتي مش حابة. ممكن برضو تقطعي الطماطم لو انتي مش حابة تبشريها. شوفي الطريقة اللي انتي عايزاها واعملي بيها. وهنا بقى هضيف البطاطس كنت مقطعاها، هقلبها بقى كلها مع بعضها في التتبيلة بالشكل اللي انتوا شايفينه كده. طبعا صينية الفراخ دي البطاطس في الفراخ دي انا بحبها جدا، بس انا عندي ابو سيفو مش بياكلها. وهنا بقى عشان كده انا بعملها في الاوقات اللي هو ما بيكونش موجود فيها، بيكون مسافر فيها. وهنا بقى تبلت الفراخ كويس جدا، وزي ما قلت لكم كنت سايباها في التلاجة زي ساعتين. وضفت بقى الفراخ كده اللهم بارك، وده الصوص بقى اللي نزل من الفراخ كده.